بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائي الطلبة، في هذه الحصة الرابعة وكما العادة سنحاول إتمام الحقول التي حاولت أن تمارس أو التي تمارس تأثيرا قويا في مرحلة إعداد قانون المالية. تحدثنا سابقا عن تأثيرات الحقل السياسي، ونتحدث اليوم عن تأثيرات الحقل الاجتماعي والحقل الاقتصادي. إذن فعندما تريد الحكومة أن تعد وتحضر مشروع قانون المالية، فعليها أن تعتبر مجموعة من الأمور. فالحقل الاجتماعي يلعب دورا كبيرا في اختيارات الميزانية. فالواقع الاجتماعي كما نعلم بتجلياته الشاذة بكل معوقاته إنما يمارس تأثيرا قويا خلال هذه اللحظة، لحظة إعداد مشروع قانون المالية. فمستويات الأجور ودرجات الفقر ودرجات الهشاشة ودرجات الأمية والتوزيع المتفاوت فيما بين الدخول والتوزيع المتفاوت فيما بين الثروات والتفاوتات الاجتماعية ونسب التمدرس ونسب وفيات الأطفال وضعف البنيات الصحية والمائية والكهربائية وتطور السكن غير اللائق والبطالة وبطالة المثقفين، كلها وضعيات اجتماعية تمارس تأثيرا لحظة اختيارات الميزانية. وعلى الحكومة حسب فلسفتها أن تجد الحلول الملائمة لهذه الظواهر الشاذة. وبالتالي فالواقع الاجتماعي بتأثيراته القوية يمارس ضغوطا على اختيارات الميزانية، أي على أرقام الميزانية. كما أن الاقتصاد في مراحل الاقتصاد السابق، الاقتصاد الواقعي الحالي، والاقتصاد أي التنمية الاقتصادية المأمولة، كلها تمارس ضغوطا عند اختيار هذه التوجهات العامة للسياسات العمومية عبر قانون مالية السنة. فالماضي الاقتصادي لو باسي ايكونوميك عليه مثلا أو يحتم على الحكومة أن تعتبر وأن تهتم بكل الحسابات وأن تهتم بالأرقام السابقة والإحصائيات السابقة الخاصة بالاقتصاد سواء الكلي أو الاقتصاد القطاعي. كما عليها أن تأخذ بعين الاعتبار التقارير والأبحاث والدراسات التي تنتجها سواء مراكز البحث أو سواء الوزارات أو سواء الباحثون المختصون في هذا المجال، هي مهمة جدا وتؤثر على التوقعات التي سوف يتم تضمينها في قانون مالي. أما الحاضر الاقتصادي أي الواقع الاقتصادي الحالي فهو يتجسد عبر ضرورة اعتماد وعبر ضرورة اعتبار الواقع الحالي للمقاولات والبنيات التحتية والتقطيعات الصناعية ومستويات الدخل الوطني فيما بين القطاعات الاقتصادية من سياحة ومن نقل ومن لوجستيك ومن تصنيع ومن تعدين إلى غير ذلك. وأيضا عليها أن تعتبر الديون سواء تلك الديون الداخلية أو الديون الخارجية، وأن تعتبر مستويات التضخم، وأن تعتبر الأسعار الدولية للمنتوجات الأولية التي نركز عليها في المواد التي نستوردها من الخارج. إذن عليها أيضا على الحكومة أن تعتبر وأن تعطي اهتماما بالغا للضغط الضريبي الذي يمارس على القطاعات الصناعية. إذا خير دليل لنا هو مثلا هذه المخلفات التي أنتجتها جائحة كورونا اقتصاديا. فمشروع قانون مالية 2021 عليه وكان يجب عليه أن يأخذ هذا الحاضر الاقتصادي بعين الاعتبار، وهو يضع التوقعات المستقبلية أي لسنة مالية مستقبلية. أما المستقبل الاقتصادي فمعناه أنه يجب أن نعتمد على الأهداف التنموية، نعتمد على الأهداف التي نريد تحقيقها اقتصاديا سواء في الأجل القصير أو المتوسط أو البعيد، والتي يجب إدماجها في برامج وفي توجهات
على مدد مختلفة من سنة إلى سنتين إلى 3 سنوات. ومن هنا جاءت فكرة البرمجة الميزانية التي تعتمد 3 سنوات، والذي سنتحدث عنها في حينها. إذن الواقع الاجتماعي والواقع الاقتصادي يمارسان تأثيرا قويا وأكيدا على الاختيارات التي سوف يتضمنها قانون المالية. إذن تحدثنا الآن عن هذه الحقول التي تمارس تأثيرا قويا على اختيارات الميزانية. سوف نترك الحقل القانوني إلى حين، أي ما يتعلق بمبادئ الميزانية، وسوف نتطرق الآن إلى من هم المكلفون بإعداد وتحضير قانون مالية السنة. بقراءتنا للدستور المغربي فإنه ينص صراحة بأن هذا الاختصاص يعود لوزير المالية بطبيعة الحال المستجد، وكما ينص على ذلك الفصل 46 من القانون التنظيمي للمالية 130/13، فهو يقول صراحة بأن إعداد مشروع قانون المالية يقول بهذا الصدد: يتولى الوزير المكلف بالمالية تحت سلطة رئيس الحكومة إعداد مشاريع قوانين المالية طبقا للتوجهات العامة المتداول بشأنها في المجلس الوزاري وفقا للفصل 49 من الدستور. إذن هذا نص صريح يعطي إعداد مشروع قانون المالية، يعطيه لوزير المالية تحت إشراف رئيس الحكومة. إذن بشكل عام يمكن أن نقول أن إعداد مشروع قانون مالية السنة هو من صلاحيات السلطة التنفيذية، من صلاحيات الحكومة. إذن هذا التوجه، بمعنى أن إعداد مشروع قانون المالية يتم من طرف الحكومة، هو توجه مشترك بين جميع الأنظمة السياسية وجميع الدول المعاصرة. فإذا كان سابقا، أي في الماضي، هناك تنازع للسلطات ما بين السلطة التنفيذية والسلطة التشريعية حول من سيحضر مشروع قانون المالية، فإن هذا النزاع قد حسم نهائيا لفائدة الحكومة. لماذا؟ لأن الحكومة لها تمكن معرفي، لها وسائل مادية، لها وسائل تقنية لمثل هذا العمل. ثانيا، أن الطابع التقني للأرقام أو للتوقعات أو للتقديرات، هذا الطابع التقني هناك معرفة مهمة لدى الحكومة وأجهزتها في هذا التوجه. ثم ثالثا، هناك كما تعلمون هناك ممثل دائم لوزير المالية بكل الوزارات وبكل الإدارات. إذن فهذه الأمور أعطت هذه صلاحية إعداد مشروع قانون المالية، أعطته لمن؟ للحكومة، أي للسلطة التنفيذية. وداخل هذه السلطة التنفيذية نجد أن وزارة المالية بالمغرب تلعب دورا محوريا في إعداد وتحضير مشروع قانون المالية. وداخل وزارة المالية تلعب مديرية الميزانية، لا ديريكسيون دو بودجي، تلعب دورا مهما وتعتبر هي صاحبة الاختصاص بامتياز. سوف أشير بشكل عام ثم أمر إلى التفاصيل. فمديرية الميزانية تدعو الوزارات لتهيئ اقتراحاتها الميزانوية في آجال معقولة، وبطبيعة الحال طبق سقوف دي بلافون، وطبق أولويات تحددها الخطة الحكومية والتي تم التداول بشأنها بطبيعة الحال في المجلس الحكومي ثم المجلس الوزاري. أي هذه المديرية تعقد عدة اجتماعات ما بين أعضائها وما بين كل الوزارات للحصول إلى اتفاقات معينة فيما يخص السقوف والحدود العليا والحدود السفلى إلى غير ذلك. وهذه المديرية الميزانية بعدما تجري مختلف هذه العمليات تقوم بإعداد وثيقة تركيبية شاملة لمختلف الأجهزة الحكومية، لمختلف الوزارات، لمختلف الإدارات إلى غير ذلك، وتعرض على مجلس الحكومة للمناقشة تحت إشراف رئيس الحكومة، الذي في هذا الصدد
يعتبر حكما ان اربيتر في حالة خلافات او وقوع خلافات ما بين المديرية وما بين الوزارات، مما يؤدي كما قلنا الى بعض التعديلات. وبعد أن تتم المصادقة على مشروع قانون المالية من طرف مجلس الحكومة بالضرورة، فإنه يعرض على أنظار مجلس الوزراء الذي يترأسه الملك، وذلك بصدد المصادقة عليه عملا بأحكام الدستور. إذن هذا يمكن أن نقول هذه الأمور بشكل عام كخطة عامة، ولكن هنا أثير بعض الملاحظات في هذا التوجه. لا يمكن لمشروع قانون المالية أن يأتي بمبادرة من البرلمان، أي مقترح قانون، لا يمكن. إذن فمشروع قانون المالية هو مشروع قانون يأتي من طرف من؟ بمبادرة من الحكومة، لأن المنطق يقتضي أن الجهاز المكلف بالتنفيذ هو نفسه الذي يتولى أمر الإعداد. إذن فالحكومة تحضر لأنها هي من سينفذ فيما بعد. إذن فوزير المالية يلعب دورا محوريا في إعداد قوانين أو مشاريع قوانين المالية وصياغتها وتتبعها وتنفيذها ومراقبة تنفيذها. إذن فكما قلت، لأن الحكومة تتوفر على معرفة تقنية، تتوفر على موارد تقنية، تتوفر على المعطيات الإحصائية الضرورية، تتوفر على الأزهجة البشرية الكفءة والملائمة، وبالتالي فالحكومة تعتمد أو وزارة المالية تعتمد على شبكة الإدارات العمومية والكفاءات البشرية لإعداد هذا المشروع. كما تعلمون فوزارة المالية بها مجموعة من المديريات. هناك مديرية العامة للضرائب التي تدبر المنظومة الضريبية، هناك الإدارة العامة للجمارك والضرائب غير المباشرة التي تدبر هذه الضرائب، ثم هناك الخزينة العامة التي تسهر على تنفيذ النفقات وأيضا جزء من الإيرادات. دائما وزارة المالية تتوفر على مديرية للتوقعات، وهي التي تمدنا بمجموعة من الدراسات، بمجموعة من الأرقام التي تساعد مديرية الميزانية على وضع مشروع قانون مالية السنة. إذن فمديرية الميزانية كما قلت لها دور محوري، لها دور أساسي، وهي تقسم إلى قسمين: قسم للتركيب سيرفيس دو سانتيز، وقسم للتنسيق أي لا كورديناسيون، وخمسة أقسام قطاعية. القسم الأول يهم الفلاحة والمقاصة، قسم يهم القطاعات المنتجة، قسم يهم القطاعات الاجتماعية من تربية وطنية وتعليم عالي وصحة إلى غير ذلك، قسم يتكلف بالقطاعات الإدارية، وقسم يتكلف بالتجهيز. إذن فكل هذه الأقسام تساعد في وضع اللبنات الأساسية لمشروع قانون المالية. وقسم التركيب كما قلت والتنسيق لو سيرفيس دو سانتيز et de coordination، فهو الذي يتولى جميع المعطيات القطاعية والمعلومات الواردة من مختلف مصالح المالية والوزارات الأخرى، وبالتالي تستطيع أن تقوم بعمل تركيبي لمشروع قانون مالية السنة المرتقب. إذن من هنا أيضا يمكن أن نطرح السؤال: ما هو دور رئيس الحكومة؟ إذن حسب الفصل 92 من دستور 2011 يرأس رئيس الحكومة مجلس الحكومة الذي يتداول في السياسة العامة والسياسات العمومية والسياسات القطاعية وكذا مشروع قانون المالية. إذن مبدئيا فالسلطة الرئاسية هي بطبيعة الحال لرئيس الحكومة. دوره أيضا هو أنه يحدد الاستراتيجية المالية بناء على الاختيارات وبناء على الفرضيات التي أعدها من؟ وزير المالية. وأيضا من وظائف رئيس الحكومة أنه يقوم بالتحكيم الاربيتراج في حالة ما
نشأت ثمة بعض الاختلافات ما بين وزير المالية وباقي الوزراء. إذن من هنا ما هو دور الوزراء في إعداد مشروع قانون المالية؟ يمكن أن نقول بأنه دور هامشي. فوظيفة الوزير الأولى هي أساسا هي القيام بالنفقات، مما يجعل دوره في إعداد مشروع قانون المالية هامشيا. فمصالح التي تتبع لهذا الوزير هي التي تقيم مبالغ الاعتمادات من موارد ونفقات وتحيلها إلى مديرية الميزانية. إذن كل وزارة تعد أرقامها، تعد أو توقعاتها وتحيلها لمن؟ لمديرية الميزانية. عندما تتوصل بها مديرية الميزانية فإنها تعتمد على ما يسمى بمنتديات الموازنة، les conférences budgétaires، بمعنى أنها تستدعي مختلف المصالح المالية للوزارات وتقوم بنقاشات معها فيما يخص الإكراهات، فيما يخص التفاوض حول طلبات الاعتماد، فيما يخص بعض النفقات التي بطبيعة الحال تحكمها رسالة تأطيرية التي يصدرها رئيس الحكومة بطلب من وزير المالية، والتي توجه لكافة الوزراء بدون استثناء. إذن فهناك رسائل تأطيرية هي التي تعمل على تأطير سقوف الدنيا والعليا بالنسبة للنفقات. علينا أن نشير في الأخير إلى أن مسطرة التحضير تأخذ وقتا طويلا، حوالي 8 شهور، في إطار جدول زمني مقنن. في شهر أبريل مثلا، في شهر أبريل من كل سنة، وزير المالية يقدم عرضا أمام الحكومة، يتطرق فيه إلى تنفيذ قانون مالية السنة الجاري وتطور النفقات والموارد خلال 3 أشهر، ويقدم أيضا عرضا إجماليا حول المشروع السنة المقبلة، أي مشروع مالية السنة المقبلة، ويبعث رئيس الحكومة بناء على ذلك برسالة توجيهية، رسالة تأطيرية، ما يسمى بدورية إعداد الميزانية، دورية إعداد الميزانية إلى كل الوزراء، ويطلب منهم الإجابة عن التوقعات والإجابة عن جميع المعطيات الواردة في النفقات والموارد قبل فاتح يوليوز. بعد هذا التاريخ تبدأ ما سميناه بندوات الموازنة، بمعنى تلك اللقاءات التي تفتح لنا باب التفاوض، باب النقاش بمديرية الميزانية، ما بين مديرية الميزانية التي تمثل الحكومة ووزارة المالية، وما بين باقي الوزارة وممثلي الوزارات الأخرى. لماذا هذه الندوات؟ الهدف الأساسي منها هو فرض احترام التوجيهات العامة للحكومة، وإذا ما كان ثمة خلافات فإنها تحال إلى الوزير المعني ووزير المالية أو إلى المجلس الحكومي ليبت فيها. إذن بعد هذه المراحل وهذه المدة الزمنية الطويلة فإنه تتم المصادقة على الميزانية في مجلس الحكومة إجبارا، تتم المصادقة على مشروع قانون المالية في مجلس الحكومة، ثم بعد المصادقة يتم إحالة مشروع قانون المالية إلى مجلس الوزراء الذي يترأسه الملك. بطبيعة الحال لن أدخل في تفاصيل كيف يتم تقديم النفقات، كيف يتم تقديم الموارد، لأن هناك عدة معادلات حسابية، معادلات رياضية تؤخذ بعين الاعتبار. وبالتالي علينا أن نحتفظ في أذهاننا بأن الفكرة الأساسية هو أن مشروع قانون المالية يعد من طرف الحكومة، يعد بمبادرة من وزير المالية وتبعا للخطة الحكومية التي تدون في تلك الرسالة التوجيهية
أو دورية إعداد المزية التي تحدد بطبيعة الحال التوجهات العامة المالية للدولة. إذا بعد المصادقة على مشروع قانون مالية السنة من طرف مجلس الحكومة، ثم من بعد ذلك من طرف مجلس الوزراء الذي يترأسه الملك، بعد هذه الموافقة فإنه يحال لمجلس النواب للمناقشة والمداولة والتصويت والمصادقة. وهذا هو ما سيكون موضوع حصتنا المقبلة المتعلقة بمناقشة الميزانية والتصويت عليها من طرف البرلمان بمجلسي. وهذا إن شاء الله سيكون في الحصة الخامسة المقبلة. ودمتم بصحة جيدة، وشكرا لكم جميعا.